واش صالح شريت الثوم امبارح صالح؟ ما نعرف لا يكفي الوقت ولا ما يكفيش. المهم وين نروحوا دركا؟ نروحوا لوهران. اليوم وهران راهي فرحانة وزاهيه. وين؟ قبل ما نروحوا لوهران فرحانة وزاهيه، مسيو برنار عبد السلام ولا عبد السالم ولا هذا برنار نائب رئيس لجنة الالعاب البحر الابيض المتوسط. هذا الفيديو شوية قديم، هو في الاصول جزائرية من سعيدة، كي جا هنايا دار زيارة فرحان. اعطينا الفيديو تاعه. voilà هذا نائب رئيس اللجنة تاع الالعاب البحر الابيض المتوسط اللي كي جا لوهران فرحان والحمد لله صح وكلش راه مريقل. تحية للسلطات المحلية على راسها السيد سعيد سعيود والجماعة اللي معاه، وتحية للجنة المنظمة، وتحية كاع للجماعة اللي وقفوا على باش يوجدوا التحضير للالعاب. كاينه ثاني فرحه واحدة اخرى اليوم فرحه في ميدان الفروسية في وهران. اليوم بدات الالعاب الافريقية. اطلق علاه احبس احبس احبس. تقولوا انه على راه فرحان يشطح، على بالكم علاه؟ لانه السمانه اللي فاتت كانت العاب ثاني وخسرتها لنا الامطار، واليوم صحات. احبس ما قلتلكش اعطيني تاع الامطار. شوفوا الملعب هذا عنده وقت 4 ايام كان الماء ياكل في الماء. اعطيني اطلق. ها اشفاو، ها شفتوا ذيك الروزه هذوك من لون صالح؟ انت تعرف الالوان، اللون هذوك شو صالح؟ برتقالي. ها اللون اشفاو البرتقالي. ها كان الماء ياكل في الماء، صالح يعرف الالوان، كان راسه مريقل. كان الماء ياكل في الماء في الميدان، وكنا خايفين جماعة ال DJS تاع ال sport وال DJS. ها جماعة ال DJS، ها DJS، ها DJS كانوا خايفين الا تجي الالعاب والماء، ولاو يدعوا في ربي يا ربي ما تحش الشتاء، يا ربي حبس علينا الشتاء، يا ربي حبس علينا الشتاء، يا ربي حبس علينا الشتاء. علاه؟ احبس باه ما يتعمرش السطاد لانه مدغول في ال drainage. السطاد هذاك تاع الفروسية مدغول في ال drainage، وعلى بالو السيد DJS. والمشروع هذا راه ماشي دركا، راه عنده قبل ما يجي السعيد سعيود، باش ما تقولوش الوالي الولاية تاع وهران هذا مخدوم عنده قداه. فهمتني؟ عاود لي كيما كانت الحالة زاهيه اليوم، عاود لي كيما كانت زاهيه الحالة. ها اشفاوه اشفاوه. ها صالح فكرني في البرتقاليه. احبس احبس. هذا البرتقالي، هذا البرتقالي صالح، هذا البرتقاليه صح. علاه اليوم راه الشتيح والرديح؟ لانه الحمد لله ما طاحتش الشتاء، كون طاحت الشتاء كون راه الموتور مازال. اعطيني الموتور. ها البرتقالي، ها البرتقالي، ها الحمد لله يا ربي اللي ما طاحتش الشتاء باه ننظموا الالعاب الافريقية اليوم، العاب تاع القفز اليوم. ها او فرحان DJS تاع وهران، او فرحان من عينيه ال DJS والجماعة اللي دايرة به، جماعة المشروع تاع ال terrain تاع ال drainage، drainage وال yaourt، ال drainage بال yaourt. ها جيب خالي، خالي جيب عمي، عمك يستر همك وخالك يخلي دارك. ايه ها الحمد لله اللي ما طاحتش الشتاء. جماعة منا تطلب جماعة الهيدروليك والسيال والسيور يطلبوا في ربي ان شاء الله طيح الشتاء يتعمروا البراجات، وجماعه ال DJS في وهران يا ربي ما طيحش الشتاء. علاه؟ باه يخلينا ننظموا الالعاب الافريقية تاع القفز. voilà هذه هي. فهمتوا درك الزهو علاه؟ النوي زهواني وبرنار زهواني وجماعه ال DJS زهواني. اضرب الوقت، اضرب. احبس احبس احبس. بيرنار طالع، اضرب. طالع بيرنار. وجماعة استنى شكون اللي طالعين؟ خاي بيرنار برك. بيرنار طالع. النوي هابط. والنوي هابط. وال DJS هابط. DJS هابط. اطلق عليا.